السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عواشركم مبروكة بالصحة والعافية إن شاء الله، والله يرحم موتانا وموتى المسلمين أجمعين يا رب العالمين. لمثل هذا فأعدوا، كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم، لمثل هذا اليوم فأعدوا. سيأتي يوم ونكون تحت التراب إن شاء الله. كل شيء ما كاين علاش تكبر ولا تجبر ولا تقول انا وانا، ولا انا ولد فلان، ولا انا بنت فلان، ولا هذا هو مصيري ومصيرك. واحد الوصية نوصيكم اخوتي العزاز، كاع اللي سمع هذا الفيديو هذا وشافو يتهلا في والديه، يتهلا في والديه. راه واحد الحاجة ما كتعوضش، واخا تبكي حياتك كاملة ما تعوضهمش، ولا غير تقول فين غير ديك الصوت ديالهم اللي كيناديوني به، نوض ولدي، ولا كيناديوك بسميتك. فعليكم تهلاو في والديكم، تهلاو في والديكم بزاف، تهلاو في والديكم بزاف اخوتي، تهلاو في والديكم. الدنيا فانيه. عاد هادي واحد العام كنت كنجي لهاد البلاصة، كانوا هاد القبور قلالين في هاد البلاصة، غير منين دفنا الام ديالي رحمه الله ما كانش هاد الشيء هذا. شوف كي عمرت المقبرة، ما كانش هاد الشيء كامل. دابا عمرت المقبرة اكثر من القياس. هذا قبر امي رحمه الله. عليكم بالدعوة لموتنا وموت المسلمين يا رب. دعوا لي مع الام ديالي بالرحمة والمغفرة، والاب ديالي والاجداد وجميع المسلمين. الله يغفر لنا ولهم وارحمنا وارحمهم يا رب. انسان يتهلا في والديه، راه اللي غيحس بهاد الهضرة هذا غير اللي فقدهم بحالي. تهلا في والديك قبل فوات الاوان، بر بيهم، ما تخليهمش ولو لحظة. حاول ما امكن maximum تهلا فيهم ما امكن، ولو بالكلام الطيب. راه البر كيكون حتى في الكلام الطيب والمعاملة الحسنة، ماشي غير باش تجيب لهم الفلوس ولا هادي. راه النهار اللي تفقدهم تبكي عمرك كامل غير باش ترجع غير واحد اللحظة من ديك اللحظات اللي كنتي كتعيش معاهم وما غاديش تجي، ما تلقاهاش. كيما انا كنقلب غير شي دقيقة ترجع تكلم مع الام ديالي، ولكن درتها بيدي في التصرف. انا درتها بيدي. فرحمه الله وغفر لنا وله. السلام عليكم ورحمة الله.